بقينا 11 تمام. انتوا نازلين، انا عن نفسي مش نازله. طيب الناس اللي عاوزه تنزل بقى ممكن يسمعوني 5 دقايق دول، اسالوا نفسكم السؤال ده وردوا على نفسكم. لكل الناس اللي عماله تقول لك انزل انزل بتتكلم من بره مصر، البلد اللي هم مطر ومعتز مطر والعالم دي ومحمد علي، ليه؟ الناس دي بالنسبه لها خراب يا مصر، عمار يا مصلحتي. الناس دي عليها احكام وعاوزة تهرب منها، فاكرة ان السيسي لما يموت او يتحبس او يمشي خلاص الاحكام دي راحت والمشاكل خلصت ويقدروا يرجعوا ويعتبوها تاني ويخربوها زي ما كانوا بيخربوها. طب بعدين ما سألتوش نفسكوا ليه 11 بالذات؟ عشان مؤتمر المناخ. مؤتمر المناخ ده لما يتضرب وتحصل فيه مشاكل يبقى احنا السياحة اتضربت في مصر 10 سنين قدام. طب يعني ده هل انت عاوز تعمل ده في بلدك؟ عاوز تخرب بلدك الخراب ده؟ ان السياحة اللي لما صدقنا تبتدي وان الرئيس عمل التجديد اللي حصل، والمتحف الجديد وطريق والحاجة اللي اتعملت عشان تنشيط السياحة، كل ده يروح في الارض عشان هما عاوزينها تخرب. طيب ما تعلمتوش حاجة من اللي حصل من يناير؟ انا واحدة من الناس اللي نزلت يناير، كنت معترضة على مبارك وعلى على التوريث وعلى الفساد اللي كان ايام مبارك. كنت فاكرة ان اعتراضي في حد ذاته كان اقصى طموح فيه ان انا اغير الوزارة، ما كانش طموحي ان اغير الرئيس. لكن حصل الموضوع خرج عن سيطرتنا ووصلنا لتغيير رئيس واتدمرت البلد. حلت من ضمن الناس اللي جرينا ايام ثورة يناير، وكنا بنحاول نحمي المتحف المصري من السرقة ونحاول نحمي مؤسسات الدولة من السرقة من البلطجية اللي ما صدقت ان الثورة قامت وهجمت. ما تعلمتوش حاجة من اللي حصل في العراق وسوريا واليمن وليبيا والسودان؟ كل ده ما خلاكوش اتعلمتوا؟ ما تعلمتوش حاجة من اللي حصل ايام المجلس العسكري والانفلات الامني والبيوت اللي اتسرقت والشقق اللي اتسرقت والعربيات اللي اتسرقت والمحلات؟ كل ده ما تعلمتوش منه حاجة؟ احنا لولا جيشنا اللي انتوا قاعدين تسبوا فيه وتشتموا ليل ونهار كان زماننا بنتدبح زي سوريا. زمان سوريا اللي ضيعها ان الجيش انقسم على بعضه، ناس مع وناس ضد، عشان كده البلد خربت وتهجروا. انتوا منتظرين ده؟ انتوا مش عاجبكم الاسعار بتضيعوا البلد كلها؟ طب عندي سؤال، لو السيسي مشي النهارده مين يجي بداله؟ هتجيبوا مين؟ ابن مبارك اللي احنا عملنا الثورة دي عشان نمشيه، اللي هو اصلا كان بيحكم البلد من ورا الستارة؟ ولا هتجيبوا البلد ايه؟ ولا هتجيبوا حد اخواني تاني؟ ولا هنقعد بقى بعد ما نخربها وتولع نجيب ترابيزة كده ونقعد نتلم حواليها ونقعد نفكر نجيب مين؟ انتوا بتتكلموا ازاي؟ انا مش فاهمه. احنا ازاي ما يعني بيقولك العاقل من اتعظ بغيره، ما بال ان احنا نفسينا حصلت معانا قبل كده، ازاي هنكرر نفس الغلطه مرتين؟ بعدين المره دي مش ما فيهاش وقعه، ما فيهاش قومه. المره دي الجيش مش هيبقى معانا لان احنا اهناه وهدأناه ومع ان هو على ايد السيسي بقى تاسع جيش على مستوى العالم بعد ما كان 20 تقريبا. يعني الجيش اللي شالنا وحمانا اهناه. منتظرين ايه لو كانت الثورة دي؟ متخيلين حد هيحمينا؟ محدش هيحمينا. انتوا عارفين البلطجية من امبارح بيتلموا عمالين يلموا ببعضيهم ويجيبوا ويجهزوا عربيات نقل عشان لو حصل نفس السيناريو يعرفوا يسرقوا تاني. قبل ما تنزل تعمل ثورة الحق بقى، اقفل على بيبان حديد على شبابيك وقفال وبيبان حديد على بابك، لانك هتتسرق، ولادك هيتقتلوا، الدنيا هتخرب. انا مش بقول سوفك، بس ده اللي حصل في سوريا وده اللي بيحصل واللي حصل في اليمن واللي حصل في ليبيا، يعني مش بعيد علينا.
احنا كلنا في نفس العالم العربي، الوطن العربي. بلطجية مستنيين غلطة، مستنيين وقعة، والدنيا هتبوظ. انا مش هسمح ده في بلدي، ولا السيسي هيسمح بده في بلده. انتوا اللي بس اللي هتشيلوا، انتوا اللي هتحاسبوا على الفاتورة لوحديكوا. الشعب مش هيحاسب معاكم. احنا خلاص فوقنا. انا عندي سؤال، انت النهارده لو نزلت وطردت السيسي ومشيته من الحكم، ده هيحل المشكلة؟ الاسعار هترخص، صح؟ الشغل هيبقى متوفر، صح؟ الفساد هيروح، صح؟ طبعا لا، ولا حاجة من دي هتحصل، كمان خراب ودمار.